بس هنا بومب خلاص، هنا ست خلاص يا صاحبي، هي دي النهاية. أنا آسف يا صاحبي، أنا مضطر أسربك، بس والله العظيم مش بإيدي. أنا اكتشفت إن عندي حساسية تجاه الكلاب، أول ما بقعد مع أي كلب بعطس جامد جدا. أنا ممكن أستحمل أي حاجة في الدنيا يا بومبا إلا العطس، بيسمع في ظهري جامد جدا. هي دي النهاية يا صاحبي، أنا مضطر أسيبك هنا، ولو جعت يبقى كل من الزبالة. مع السلامة يا بومبا. معلش بس الطوق عشان غالي جدا. مع السلامة يا بومبا. لا لا أرجوك ما تصعبهاش عليا، أرجوك ما تصعبهاش عليا يا بومبا.